السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أيها الأحبة الأكارم. مرحبا بكم جميعا في جديد مستجدات أحوال الطقس بالجزائر. نستهل إذن هذه النشرة بتوقعات أمسية هذا اليوم الأحد الموافق للرابع من شهر سبتمبر، حيث من المتوقع أن نشهد تشكل بعض الخلايا الرعدية، وذلك خاصة بالمناطق الشرقية الداخلية للوطن، ولكن هذه الرعود في الغالب ستكون من دون أمطار ما عدا بعض القطرات الضعيفة والمتفرقة. متوقعة بتبساخن شلاباتنا أم البواقي سوق هراس قالمة قسنطينة ميلا شمال سطيف جنوب جيجل وجنوب ولاية بجاية. في فترة ما بعد الظهيرة من المتوقع أيضا نشاط بعض الخلايا الرعدية، وذلك خاصة بجنوب تيزي وزو ولاية البويرة جنوب المدية شمال ولاية الجلفة تسمسيل تيارت ربما أجزاء من ولاية النعامة. وكذا من المتوقع أن تهم بعض الخلايا الرعدية الضعيفة أجزاء متفرقة من المناطق الجنوبية الغربية للصحراء. هذه الرعود أيضا يتوقع أن تكون من دون أمطار. هذا ومن المنتظر أيضا تسجيل هبات رياح تكون قوية بسرعة تتراوح بين 50 و 60 كم في الساعة، متوقعة تحديدا بالغواط الجلفة ولاية المسيلة تبسة خنشلة باتنا أم البواقي سوق هراس قسنطينة ميلا سطيف وبرج بوعريج. أما خلال يوم غد الاثنين الخامس من شهر سبتمبر من المتوقع إن شاء الله في فترة ما بعد الظهيرة أن تشهد عدد من الولايات الشمالية الداخلية للوطن عودة قوية لنشاط الخلايا والعواصف الرعدية، خاصة بالمرتفعات وبالهضاب العليا. هذه الرعود قد تكون أيضا مصحوبة بنزول بعض الأمطار. إذا أهم الولايات المعنية بهذه الرعود هي تبسة خنشلة باتنا أجزاء من ولاية أم البواقي سوق هراس قالمة قسنطينة ميلا جنوب جيجل جنوب بجاية سطيف برج بوريريج أجزاء من ولاية المسيلة جنوب المدية جنوب تيارت جنوب سعيدة جنوب سيدي بالعباس جنوب تلمسان شمال الجلفة وكذا ولاية النعامة. أما بخصوص يوم الثلاثاء السادس من شهر سبتمبر إن شاء الله من المتوقع أن تكون الأجواء متقلبة وغير مستقرة في الفترة المسائية، وذلك بعدد من الولايات الشمالية الداخلية للوطن، خاصة دائما بالمرتفعات وبالهضاب العليا، حيث من المتوقع أن تشهد هذه المناطق تشكل خلايا رعدية غير مستقرة مصحوبة أيضا بنزول أمطار عاصفية وقوية، بل قد تكون غزيرة وبكميات مهمة تستدعي أخذ الحيطة والحذر من خطر تشكل السيول. إذا أهم المناطق المعنية بهذه الأمطار الرعدية هي كل من تبساخن شلاباتنا أم البواقي سوق هراس قالمة جنوب سكيكدا قسنطينة ميلا سطيف بوجبور ريج البويرة المدية المسيلة تيسمسيلت جنوب تيارت جنوب سعيدة الجلفة شمال الغواط وكذا جنوب سيدي بالعباس وجنوب ولاية تلمسان. أما بخصوص يوم الأربعاء السابع من شهر سبتمبر من المتوقع إن شاء الله دائما في فترة ما بعد الظهيرة أن تبقى الأجواء غير مستقرة، وذلك بأجزاء متفرقة من المناطق الشمالية الداخلية للوطن، بحيث من المنتظر استمرارية نشاط العواصف الرعدية المصحوبة أيضا بنزول بعض الأمطار قد تكون أحيانا على شكل زخات عاصفية وقوية، متوقعة تحديدا بتبسة خنشلة باتنا أم البواقي سوق هراس جنوب قسنطينة جنوب سطيف شمال برج بوعريج ولاية الطارف تيزي وزو البويرة أجزاء من ولاية المدية تسمسيل تيارات أجزاء من ولاية المسيلة بسكرة شمال الجلفة شمال الغواط شمال البيض، وكذا يتوقع أن تهم جنوب سيدي بالعباس وجنوب ولاية تلمسان. أما فيما يتعلق بتوقعات يوم الخميس الثامن من شهر سبتمبر خلايا رعدية غير مستقرة مصحوبة أيضا ببعض الأمطار متوقعة تحديدا بالولايات الشرقية الداخلية للوطن. إذا أهم المناطق المعنية بهذه الحالة من عدم الاستقرار هي كل من سوق هراس قسنطينة جنوب سكيكدا جنوب جيجل تبسة خنشلة باتنا أم البواقي ولاية سطيف برج بوريريج المسيلة وكذا شمال الجلفة وشمال ولاية الغواط. أما خلال يوم الجمعة التاسع من شهر سبتمبر عواصف رعدية متوقعة في فترة ما بعد الظهيرة بالولايات الشرقية الداخلية للوطن، أيضا بمنطقة الواحات بشمال الصحراء وبالمرتفعات والهضاب العليا الداخلية الوسطى والغربية. هذه الرعود يتوقع أن تكون مصحوبة ببعض الأمطار الضعيفة بولايات سوق هراس قالمة قسنطينة ميلا جنوب
جيجل، جنوب بجاية، سطيف، ربما أيضا برج بوعريريج، تبسة، خنشلة، باتنا وأم البواقي، في حين يتوقع أن تكون من دون أمطار بباقي الولايات والمناطق الأخرى على غرار ولاية المسيلال، جلفة، الغواط، جنوب تيارت، جنوب سعيدة، جنوب سيدي بلعباس، جنوب تلمسان، نعامة، تقورت، ورقلة، وأيضا بشمال ولاية المنيعة. أما خلال يوم السبت 10 من شهر سبتمبر تقريبا نفس الأجواء، يعني عواصف رعدية مصحوبة ببعض الأمطار الضعيفة يتوقع أن تبقى مستمرة بالمناطق الداخلية الشرقية للوطن، وخلايا رعدية جد ضعيفة ومن دون أمطار متوقعة بمنطقة الواحات بشمال الصحراء وبالمرتفعات والهضاب العليا الداخلية الوسطى والغربية، ثم لتستقر الأجواء تماما بجل الولايات خلال يومي الأحد والاثنين 11 و12 من شهر سبتمبر. أما خلال الساعات الأولى من صبيحة يوم الثلاثاء 13 من شهر سبتمبر يتوقع أن تكون الأجواء متقلبة وغير مستقرة، لا سيما بالولايات الساحلية الوسطى للوطن، بحيث من المتوقع أن يؤثر على هذه المناطق أول منخفض جوي لهذه السنة، أو بالأحرى مزيج منخفض جوي وحالات من عدم الاستقرار يتوقع أن تساهم في نزول أمطار رعدية جد جد قوية ذات طابع عاصفي، وأيضا بكميات معتبرة إن شاء الله، ولكن فقط للإشارة فهذه التوقعات بعيدة جدا، يعني هذا مجرد احتمال، فهذه التوقعات قابلة بشكل كبير لأن تتغير. بعض الأمطار الأخرى متوقعة مع تقدم الساعات بأجزاء متفرقة من المناطق الداخلية للوطن إن شاء الله. إذا أمطار رعدية جد قوية وغزيرة متوقعة إن شاء الله، تحديدا بولاية الجزائر العاصمة، البليدة، تيبازا، بومرداس، شمال ولاية المدية، وكذا تيزي وزو. أمطار أقل غزارة وأقل قوة وتكون أيضا ذات طابع رعدي متوقعة بولايات جيجل، بجاية، شلف، عين دفلة، غيليزان ومستغانم. تساقط بعض الأمطار تبقى بكميات من ضعيفة إلى معتدلة متوقعة بتيارة، سعيدة، سيدي بلعباس، وهران، عين تيموشنت، تلمسان، ولاية الجلفة، شمال الغواط، وأيضا بالولايات الشرقية والوسطى، خاصة بالمسيلات، بسة، سوق هراس، قالمة، قسنطينة، ميلا، سطيف، برج بوعريريج، سكيكدا، وأيضا عنابة، وربما حتى بولاية الطارف. إذا أحبتنا شكرا لكم على حسن المتابعة، أستودعكم الله والسلام عليكم.